سلام البنات. اليوم جيت لكم بواحد الفيديو جديد نقدر عليه نقول اكثر من رائع. هي واحد لا تكنيك، انا حرقت لكم المراحل. هي واحد لا تكنيك انا كانت عندي غادي نخدم بها، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهاش معكم، لان هاد لا تكنيك انا جو سوي سورتو ما غاديش تلقاوها في اليوتيوب المغربي. جو سولين كنسطر على المغربي، يعني ما غتلقاوش شي حد يبارطاجيها. دونك هي واحد لا تكنيك اللي ما تعرفهاش بزاف الناس اولا ما تخدموش بها، ما عرفتش. هي واحد لا تكنيك ماشي ديالي، ماشي اختراع ديالي، حيت ما كايناش شي حاجه سميتها ديالي. هذه كنأكد عليها حتى هذه ما كايناش شي حاجه ديالي نهار نكتبها وناخذ عليها براءه اختراع. شي حاجه اخترعتها انا ديك الساعه تولي ديالي، سينو ما كاينش شي حاجه سميتها ديالي. لي روسيت موجودين اشكال وانواع، كلشي كيقادهم وتنقادوهم على حسب شنو حنا غنخدموا بهم، كنادابطيوهم لينا لا غير. الاختراع راه ما كاينش، اللي باش نكونوا واضحين، يعني لي شيف فرونسي والناس اللي كيخترعوا، المهم خليونا ساكتين ما علينا. اليوم انا جيت باقي غادي نهضر، ما غاديش نحشم، غادي نتعامل بحال كان قدامي الناس اللي كيديروا عندي لي زاتيلي وانا كنتعامل معاهم، لانني كنحشم في الفيديوهات. دونك قلت ما باقيش نحشم، يعني ملي كنبقى نشوف الفيديو ديالي كنقول علاش سيام كتحشمي. دونك انا دابا كنت ما بقيتش نحشم، غادي نتعامل كيف انا كنتعامل مع الناس. دونك قبل ما نبدا عاوتاني نقول لكم واحد النقطه ما تضحكوش عليا. ردوا معايا البال. انا ابتداء من اليوم بديت الريجيم، لان صحاباتي الله يجازيهم بالخير قالوا لي سهام نقصي شويه رجعي كي كنتي راك فتي. دونك قلت لهم واخا ما تعاودش. دونك انا بديت الريجيم. دونك ردوا معايا البال في الفيديوهات، منين ضعف قولوها ليا، طمنوني عافاكم، ما تخلونيش غادا. دونك نتلاقاو باش تشوفوا شنو هي لا تكنيك اللي غنخدموا بها ولاش كتصلح لينا هذا التكنيك والمقادير اللي غادي نستعملوا فيها. دونك البنات انا رجعت لكم شنو غادي نحتاجوا. غادي نحتاجوا الجيلاتين اون بودر اللي هي من اصل حيواني، يعني اصل ديال البقر، يعني ماشي الجيلاتين اون بودر البيضاء اللي هي لا كاغاغا اولا اللي كتكون من اصل يعني بواسون، يعني كتكون ديال الطحالب. ماشي هي، راه ماشي نفس النتيجه وماشي نفس المفعول وماشي نفس الطريقه في الاستخدام، يعني كل وحده فيهم طريقه الاستخدام ديالها مختلفه. دونك هنا باش تشوفوها معايا كي دايره. دونك انا كنديرها بقرعه ديال الزاج وكنخليها في الساشي ديالها باش كنحافظ عليها. دونك ها هي باش تشوفوها معايا، ها هي فوالا، ها هي يعني اون بودر هكا كتباع بالعبار القياس اللي بغيتي ما كاينش مشكل. دونك غادي ناخذ جوج المعالق كبار، يعني 2 كوييره سوب اولا 2 تيبل سبون نتاع جيلاتين، جوج المعالق كبار ديال الصوبه، معلقه كبيره اللي كنشربوا بها يعني الشوربه، كناخذ جوج بحال هكذا. بيان سور ما تكونش عامره، ماشي ما تكونش عامره، ما تكونش زعما هكا مقبقبه ولا هكذا، جوج. غادي نحتاج الماء. دونك الماء غادي نحتاج 4 ديال المعالق كبار، هادو نيت نفس القياس اللي انا عبرت به، 4 المعالق كبار اللي غادي نحتاج. بحال هكذا. دونك غناخذ واحد لاسباتول وغادي نخلطهم. هذا الخليط هذا اللي حسنا عليه هنايا غادي نخليه شي شويش حتى يتنفخ واحد 15 دقيقه، يعني غادي نخليوه 15 مينوت لو طون اللي يتنفخ لينا به. يتنفخ لينا هانتوما غادي تشوفوا كيفاش غادي يولي يتنفخ لينا شويه، يعني هذيك الجيلاتين كتنفخ بحال الجيلاتين اللي كتكون عندنا وراق. يعني الجيلاتين اللي كتكون عندنا وراق نورمالمون يعني راكم عارفين كنديروها في الماء بارد، يعني كنطرومبيوها، يعني كنخشيوها في الماء بارد الا غادي نستعملوها بشي تشيز كيك ولا شي حلوه بلا موس ولا شي حاجه. راه كناخذوا الجيلاتين وراق نورمالمون كتخشف في الماء، ولكن ماشي الماء غير هكاك. مثلا عندك واحد 7 ديال الغرام في الجيلاتين، مثلا الجيلاتين عندنا ورقه كتكون فيها 3 الغرام حتى ل 4 الغرام. دونك كتاخدي هذيك الجيلاتين كديريها في الماء. انا خصني ملي نجي نعبرها في لاغوسيت خصها تكون خدات 7 المرات الوزن ديالها، يعني 7 المرات الوزن ديالها. الا هي فيها 3 يعني راه خصها 21 غرام، في الاخر خصها تكون فيها 21 غرام، يعني كتاخد 7 المرات الوزن ديالها.
عاد كان يكون عندنا القياس مزيان، حيت بعض المرات الناس كيخدموا بها وتتقول لك راه ما كتشد لياش، يعني ما شدات لياش، راه بقى ليا الخليط ماشي، يعني ما الخليط ما تجمعش ولا شي حاجه. راه بعض المرات كيكون المشكل عندنا هي في الجيلاتين، يعني الناس ما كتعرفش تستعملها. و اوسي هي الجيلاتين كيخصها تذوب في شي حاجه سخونه، يعني هذيك الجيلاتين فاي خصها ضروري تذوب في شي حاجه سخونه، يعني ما يمكنش ناخذها هكذاك ونعصرها ونلوحها في واحد الخليط بارد، راه غادي يوليو تجينا طريفات هكا بحال طريفات ديال الجلده في داك لاموس اللي حنا غنستعملو، خصها ضروري تذوب ضروري تذوب. والجيلاتين كيفاش كتذوب؟ دونك انا هنا من بعد غادي نمشي نخشيها في الميكرووند، دونك غادي نخليها واحد 10 ديال لي سكوند، يعني 10 ديال الثواني. خصها غير يعني ماشي تغلى، يعني ما خصهاش تغلى، خصها غير تذوب، تولي يعني سائله، وكتولي طالعه فيها واحد شويه، واحد الدخان بحال هكا شويه، واحد بحال ماشي المهم ما غتغلاش، ما خصهاش تغلى. الا يعني شحال ما غلات الجيلاتين، سوا هادي سوا الجيلاتين وراق، راه كتفقد الفعاليه ديالها اوتوماتيكمون. دونك ضروري ما نديروها في الميكرووند اولا في حمام مريم، هي كتذوب شي شويش زعما كتولي لنا سائله، وعاد كنخدموا بها. دونك نكونوا متفقين على هذه النقطه، ونتمنى نكون وصلت لكم كيفاش تخدموا بالجيلاتين اللي هي اون فوي. دونك وهذيك كيف قلت لكم في شي حاجه سخونه، سواء دونك عندك شي جو سي با شي كريم انجليز سخونه غادي نلوحها فيها، بغيتيها ديريها في الكريم باتيسير غتلوحها هي سخونه، بغيتي ديريها في ان كولي دونك غتخلي الكولي حتى يغلى، يعني الكولي اللي هو ديال الفواكه مطحونه غتخليه حتى يغلى، عاد نزيد عليه الجيلاتين في الاخير. دونك فريمون خصك تخليها تذوب بشي حاجه سخونه. دونك هذا غادي نخليوها هنايا حتى تنفخ، هي بدات كتنفخ، هانتوما حتى اللون ديالها كيبدا يتبدل على الاول. دونك هي بدات كتنفخ 15 مينوت كاع 10 دقائق ما كاينش المشكل. شنو غادي نحتاج اخر؟ غنحتاج الجليسيرين، ها هو الجليسيرين اليمونتير بطبيعه الحال. هذا ديال لا مارك ويلتون، ما عرفتش واش كاينين انواع واحد اخرين، ولكن راه كاين هنا تشوفوا 150 درهم. المهم تقلبت في الثمن. الصراحه هي انا صاحبتي كتاخذها ب 50 درهم من طنجه، دونك 150 درهم بزاف. دونك ما نعاودش. غنحتاج هكا شيته عاديه، ما تكونش كتطلق الزغب بيان سور. دونك بيان سور يكون الاستعمال ديالها هو د الحلوه. واللي غادي نحتاج اخر واللي غادي نحتاج نهضر عليه، غادي نحتاج الويفر بيبر، هو هذا اولا في دازين، حنا كنقولوا ليه الفي دازين. هو هذا راه هو اللي كيستعملوا الناس اللي كيديروا الحلوه وكيديروا النوغا، هو اللي كيستعملوه من كنلقاو ديك الطبقه فوق النوغا. دونك هو هذا، اولا الناس اللي كيديروا لي زامبرسيون، يعني كيطبعوا على الحلوه الصور. دونك هو هذا غادي نلقاوه عند ماني الحلوه، يعني غتقول له عطيني الفيدازيم، راه كتباع بالورقه. دونك ما عنديش الصراحه فكره على شحال كدير الورقه، انا كنشري باكي وما كنشريهش من هنايا. دونك هو هذا الويفر بيبر اولا الفيدازيم، حقا بالعربيه ما عرفتش شنو سميتو، ورق، يمكن ورق الارز، لان هذا سي الفوي دو ري، هذه راها مصنوعه من الارز، راه ماشي بحال هذيك اللي كنخدموا بها لينام، هذا مختلف حيت هذوك اللي كنخدموا به لينام سميتو ورق الارز. دونك سمحوا لي حيت بعض المرات كنقول الحاجه بالفرنسي ما تيكونش عندي شنو يعني، اولا بالانجليش ما تيكونش عندي التراديكسيون ديالها شنو هي بالعربيه، ما كنعرفهاش، ما كنعرفهاش ليكم عارفين. يعني لا بلوبار ديال لي فورماسيون اللي كنديرهم بلونجلي، دونك ما سوا كنشدها بلونجلي ونترجمها بالفرنسي، سينو راه ما تنفهم، يعني ما تنعرفهاش بالعربيه شنو سميتها. دونك انا ما غاديش نستعمل ورقه بيضاء، انا غادي طبعتها على هذا الشكل. دونك انا اختاريت الزواقه اللي بغيت وطبعتها على هاد الورقه، يعني في لامبريمونط. دونك حنا هاد الورقه كي كتشوفوا هكا هانتوما قاصحه، يعني يقدر الا تنيتها تهرس ليا، لان هاد الفيدازين داير بحال الباسطه، دونك يقدر غادي تهرس ليا. حنا الهدف ديال هاد لا تكنيك هو ان هادي كنرجعوها بحال الثوب، كتولي الاستيك كتجبد، ونقدروا نخدموا به بزاف ديال لي زيفي. دونك نتمنى هاد لا تكنيك تعجبكم. الا عجبتكم خليوها لي في الكومونتير، واخا انا عارفه الناس غيدخلوا يشوفوها بزاف وغيستعملوها. مهم نقول لهم خليو لنا هي شكرا او موان.
دونك ما علينا. دونك فوالا. دونك خليكم معايا، انا غادي نمشي ندوب الجيلاتين ديالي ونرجع باش نضيف ليها الغليسيرين ونخدموا بها ونوريكم كيفاش غادي نخدموا هاد الفي دازيم ونردوه الثوب يعني كيتجدد لينا. فوالا خليكم معايا. ها انا رجعت لكم، ها انا دوبتها بدات الجيلاتين. دونك كنحاول نحيد هاد الرغيوه، هذيك الرغيوه اللي عندنا الفوق، يعني ديك الرغيوه البيضاء شويش نحاول ما نحيدش بزاف باش ما نقش من العبار. دونك دابا غادي نزيد عليها لا غليسيرين. دونك لا غليسيرين كيف عارفين هي اللي كتعطينا ليلاستيسيتي، هي اللي كتعطينا التجداد، هي لا غليسيرين. كنزيدوها ميم في لاباطا سكر ولا هذا. دونك غادي ناخذ جوج ديال المعالق كبار نتاع الغليسيرين. فوالا هكا. دونك كنجيبو اون بلاك فيها سيلبات، ضروري السيلبات ماشي بابيي كويسون او الورق ديال المطبخ غادي يعذبنا. دونك ضروري سيلبات كيسق لينا على اللاطه ديالنا. دونك غادي ناخذ بحال هكذا هادي. دونك خلي كلشي قدامكم. دونك كناخذ الشيته ديالنا بحال هكذا وكنبدا ندهنها بحال هكا. دهنوها مزيان. دونك تنقلبها تندهنها سور لي دو كوتي. دونك هنا واخا غادي تلصق لينا ماشي مشكل. من بعد كنخليوها واحد نص ساعه حتى ساعه على ما كان نحسو بهذيك الجيلاتين وهذا لصقات، يعني على ما كنحسو بالجيلاتين. دونك بحال هكا. راه دغيا هذا، ولكن انا بغيت نقلبها، بغيت نخليها على هاد الوجه. دونك بحال هكا، دونك بحال هكا. كيجي شكل ديالها رائع. نقدروا نستعملوها كوم بحال هكذا. صافي كنخليوها واحد 4 ساعات. دونك حتى انا سمحوا لي كنخليوها بين ساعه حتى ساعه. المهم بحال غادي نجيو غادي نحلوا هاد الجناب ونهزوها ونشوفوا النتيجه كيفاش غادي نحصلوا عليها. دونك فاش كنستعملوا هاد لا تكنيك بغينا نصاوبوا ان نو، يعني واحد كيفاش نقول لها واحد الربطه، يعني لو نو بابيون بغينا نصاوب واحد البابيون هكا يجي هابط. نديروه بهاد الفابريك ايدي بالفابريك اولا هاد الثوب هذا اللي صاوبناه كيجي رائع. بغينا نصاوبوا واحد الدرابي، يعني واحد الدرابي هكا نازل على الكاطو بحال ديال التكاشط، يعني هكا
المهم بصراحه سمحوا لي ما كنلقاش الكلمات بالعربيه. المهم يجينا هابط في الكاطو، بغينا انا كنت صوبت فيه. كان عندي واحد التيم ديال كافطه، دونك نتاع القفطان. كنت درت واحد الكاطو لواحد المصممه كان عندها الافتتاح، وراه الا رجعتوا للانستغرام ديالي غادي يبان لكم واحد الكاطو عندي كحل، والتحتاني ديالو درت ليه بحال لامي، بحال زعما دايره لو سوا، لان فريمون كتجي لا تكستور ديالو بحال هكذا، يعني كيجي في يدينا هكا هابط وكيتجبد وكيجي رائع. دونك الا عجبتكم هاد لا تكنيك ما تنساوش تخليو لي لي لايك ديالكم، وتزيدوا تكبروا لاشين، تزيدوا تدعمونا، وتخليو لي الكومونتير ديالكم تحت الا استعملتوها. وما تنساوش رحمه الوالدين، ترحموا ليا مع بابا الله يرحمه. دونك فوالا، دونك غادي نرجعوا باش نعاود نشوفوا النتيجه النهائيه ديالها كيفاش كنحصلوا عليه. والفيديو الماجي واحد السيده قالت ليا بغات تعرف الماتيريال اللي تستعمل وحده مبتدئه، شنو هما لي بازيك اللي خصهم يكونوا عندها، او الاساسيات اللي خصهم يكونوا عندها باش انها تبدا تخدم هكا لي كوموند في الدار. دونك غادي نرجع نهضر لكم على هذا الموضوع في فيديو واحد اخر ان شاء الله. دونك خليكم معايا ما تمشيوش حتى نشوفوا النتيجه النهائيه ديال هاد لو تيسو اللي صاوبنا. فوالا ها هو هذا، يلا خليكم معايا ما تمشيوش. واحد الموس بحال هكذا وخديت لا بلاك ديالي، دونك نتوما خليه واحد ساعتين، ساعه ونص حتى ساعتين ماشي مشكل. دونك كنحل هكا، كنهز بحال هكا الجناب، لان الجيلاتين ديك اللي دهنت كتلصق، دونك انا هي كنحلو باش نهزو فاسيلمون. انا هاد العمليه راني درتها. دونك ها نتوما شوفوا معايا قبيله كيف شفتوا معايا ما قديناش نتنيو، ما كيتيراش، يعني داير بحال الباسطه، يعني الا تنيناه يتهرس، ما الا تيرا غيتقطع. دونك هنا غادي تشوفوا معايا كيفاش ولا. دونك ها هو ديجا شوفوا كيفاش كيولي. دونك ها نتوما يعني شوفوا كيفاش كيولي، كيتجبد لينا، ما تخافي عليه لا يتقطع على حتى شي حاجه. نكمشوه ونعاودو نحلوه ما كاينش مشكل. دونك فوالا ها هي النتيجه النهائيه ديالو. شوفوا مع هذا اللون كيجي رائع. دونك هاد التوب تخيلتوه غير فشي كاطو تيم شابي شيك، ولا المهم شي تيم فينتاج، شي كاطو فينتاج. دونك نسيت ما قلت لكمش قبيله كانكم يمكن تخدموا على ورق بحال هكا امبريمي بالزواقه اللي بغيتو، كيف انكم نديروه بحال اللي غادي ترجعوا للانستغرام ديالي، وفي لي فوتو غادي تلقاو واحد الكاطو كحل اللي هو على شكل قفطان. التحتاني ديالو انا درتو برونز. دونك كيفاش يمكن لينا هذا نحصلوا عليه في الدوغي اولا في البرونز بطريقه سهله وبحال نفس الطريقه اللي درنا، يعني ما كاينش شي اختلاف. يعني هذه منين خرجناها من الميكرووند شوفوا كي ولا. دونك منين خرجنا قبيله هذه من الميكرووند وزدنا عليها الغليسيرين كنزيدوا واحد 2 معالق كبار ولا 2 تيبل سبون نتاع البودر دور. الا كنا غادي نديرو سور ان غاتو اللي هو غاتو فري، دونك ان بودر دور بيان سور كوميستيبل، واخا اللون ديالها ما تيكونش زوين لان كيجي صفر، مي ما عندنا ما نديرو. سينو انا جو بريفير ديما ندخلو في ان غاتو يكون بوليستير كوم سا. ندير هذوك لي بودر دور اللي كنا ديجا هضرت عليهم في الفيديو السابق على اللي هضرنا فيه على لي بودر دور. دونك رجعوا اللي مازال ما شافوش باش يفهم اكثر شنو كنقول. هذاك نستعمل هذوك لي بودر دور لان فريمون كيجي رائع. دونك تقدر تستعمل الجولد، تقدر تستعمل الغوز جولد، تقدر تستعمل البرونز، اي بودر دور بغيتي. دونك كنزيدوها هنا كنخلطو مزيان وكنديرو نفس العمليه اللي درنا مع هذا، يعني بالبانسو ديالنا كندهنو مزيان. ابخي منين كنشوفو كنجيو لهاد المرحله يعني هكذا ناشف، ملي كنهزوه ناشف كناخذ ديك الساعه ان بانسو بحال هكذا، يعني ان بانسو تاع الفراجون هو بيان سور خصو يكون سبيسيال لاتولي ديالنا اللي هو يكون خاص. عندي هنا واحد اخر مي يكون خاص يعني بالحلوه. دونك كنشدو البودر دور ديالنا عاوتاني، كنعاودو نبركو على ديك لا بودر دور ديالنا وكنبداو نطابوطيو هكذا، كنبداو نبركو على هاد لافوي ديالنا، يعني هكذا كنبداو كنبركو، يعني هي كتكون دوغي مي بحال قلتي كنزيدو نلمعوه. دونك وكتحيد هكا ليكسي كيجي رائع بمعنى الكلمه، كيجي غزال ونقدروا نستعملوه في لي كيك ديالنا، سواء بغينا القفطان سواء بغينا الناس اللي كيخدموا لي بيبي شاور، هذوك لي غاتو اللي كيجيو على شكل كريشه تعمل لها بحال هكذا هذاك الثوب الدخلاني يكون هكا دوغي. دونك الناس كيعجبهم هذا الشكل لان سا ريست كوميستيبل. واخا انا هذا جو بريفير نو با لو مونجي لان ديجا ريحه الجيلاتين ما تخليكش، انا دوخاتني ما تخليكش تاكليها، مي سا ريست كوميستيبل. دونك
هو داخله في لا ديكوراسيون لي كوميستيبل. دونك نتمنى يكون عجبكم الفيديو. انا يعني هذا الشكل هذا ما غتلقاوهش وما غتلقاوش شي حد مبارطاجيه. انا حيتاش اليوم كانت عندي ماشي كوموند، يعني اليوم بغيت نخدم به وقلت علاش لا ما نبارطاجيهش معكم بلا ما يعني نضيعو، قلت غنبارطاجيه معكم. دونك نتمنى يعجبكم. وتا انا يعني اللي بغيت نسمع من عندكم هي كلمه الله يرحم الوالدين. دونك حتى انا لا غوزيت ماشي ديالي، يعني حتى انا جربتها، يعني سيتي غوسيت اللي كاينه انا جربتها وعجبتني وادابتيتها وبديت كنخدم بها. يعني ماشي شي حاجه ديالي اللي غادي نغاردي بور موا ولا غادي نبغي ندير بها الانفراد، يعني نكون انا كنخدمها غير انا بوحدها، لان كاينين دي تروك اللي غنبغي نخليهم ليا، مي كاينين دي تروك اللي يتبارطاجيو، علاش لا ما نبارطاجيوهمش، ما نخسروا حتى شي حاجه اصلا. يعني راه التعلام راه صدقه، دونك صدقه علينا ولوالدينا، دونك ما كاين حتى شي مشكل. ماشي مشكل. دونك نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال هذا النهار. يعني هذا فيديو جا غير داخل ما بين يعني الفيديوهات اللي انا بغيت ندير، يعني بغيت نلونسيهم في لا سيمين. دونك انا كنقول غادي يكونوا ما بين 3 ما بين المهم 3 الفيديوهات كنظن. دونك الفيديو غادي يكون ديما كتحط في الاخر السيمانه، مي كيكون فيه هي الخدمه اللي انا عندي لي كوموند، بحال كتشوفوا معايا الروتين ديالي ديال هذيك 3 ايام كيفاش كنخدم. وفيديوهات واحد غيكون تطبيقي، يعني غادي نخدموا فيه الكاطو ولا اي حاجه حنا غنديروا دو ا جوسكا زد. وغادي يكون واحد اللي فيه تكنيك بحال هكذا، شي تكنيك جديده اللي زعما غادي نخدموها دغيا. دونك ما تنساوش الناس اللي مازال ما اشتركوش في القناه يديروا لنا الاشتراك وتباركوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد. وما تنساوش تدعمونا باللايكات وتبارطاجيوها باش ان شاء الله نزيدوا لقدام ونزيدوا نتعلموا شي حوايج اللي فريمون غادي يفيدونا سوا في لا ديكوراسيون، غيفيدوا ديجا الناس اللي ديجا معلمين في لا ديكوراسيون تزادوا لهم دي تكنيك جداد، اولا الناس اللي عاد مبتدئين يتعلموا دي تكنيك على حقهم وطريقهم. لان الاغلبيه ديال التكنيك اللي كنلقاو كاينين سوغ انترنت، يعني سوا كتلقاوهم بالانجليش، يعني كاينين الناس بزاف اللي ما كيفهموش لونجلي، دونك سوا كتلقاهم بالونجلي يعني كتشوفها بالونجلي كتزابي ما فهمتهاش اولا ما فهمتش المكونات اللي خدمت بها، اولا كاريمون ما مشروحش، يعني ما كتلقاش لي زانغريديون ولا ما كتلقاش المواد ما مشروحينش ما مكتوبينش، يعني هي كتشوف. دونك هادشي اللي كان. دونك شكرا ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو ماجي. وكنقول لكم ما تنساوش هاد لا سيمين راه كاين الفيديو نتاع الكاطو نتاع سان فالونتان. دونك ما تنساوش راه غادي نخدموا ان كاطو دو ا جوسكا زد، يعني غتشوفوه معايا ان شاء الله ونتمنى يعجبكم. صافي كثرت الهضره بلا قياس صافي. دونك نقول لكم غادي نسد الفيديو هنا، نقول لكم شكرا. والا درت شي غتلقاو لا فوتو ديال هذا، الا درت به شي ديكوراسيون راه غتلقاو عندي في الانستغرام ديالي، راني كنخليه لكم في الديسكريبتيف. دونك غتلقاو راني استعملته في الانستغرام ديالي باش تشوفوا كيفاش يمكننا نخدموا به. يلا شكرا، ميرسي بزاف، بالسلامه عليكم اي بون فان دو جورني و بون ديبي دو سيمين. دونك نتلاقاو على خير ان شاء الله.